هاجراو على حرشة مصنعتات إيرترا 2026 لومي أبسمرة تخفيتو وكيل إيرينا دانيال ولدو بملكاي صبصاب نزردالو تحستو غير مسكال غرز غير كأربعين منستر حرشة زودبو هاجراوي وعلى حرشة ومصنعتات إيرترا كل تشحن أسران شدشتن مسوقام قصالنت زلوم سرعتات حرشان مقبن نهاجراو كتباو عبيت بزبل تيما لومي عسران هاسي أبسمرة أدراش هاكوسة تخفيتو أبتي منسترات زركبوم لعلو سبب سلطان منقستن جنبارن كإلاتات موياويان وكلت حرستوت أمسرحتي مقبت كالاتن نايسرح مشارختن عدمس تقبر له منستر خبلو مخفت سنة سرعات أبو منبر أسنة دايت كوميتي دكتور إفرم قبر مسكال أبزس معقال أزوع لازي بايتا مكفال مصنعتا ورخبتات المفتار هلو حرشاو بدهوتاتن عدلاتن نممرمار أبا مهزاوي أقباباتن ميلاتاتن نمميات كمون نزلاغ عبيت صلات حرشا إيرتراز حقز قبراوي أنفتاتن من اللاي زعلما كم زخوانا قاليسو منستر حرشا وكيلو قال زسمعي وانا دايركتر كفلي أقلقلت حقاقاتن قوصرن آتو تخلق مسقنا بوغنو نزي وعلازي نمكياد ازدرخي اتي أبور حت الرخل تشحن سران حموشتن استقانعي أهقراوي وعلى إيرتراو مصنعتات كم زخوانا بمتقاس بعندر اسو صلات حرشا إيرتران معبالن كم امنا كورناع قطباو عبيت هاقرنا ترؤون مرقاسن نستأتوي مبسعة داقماي زنسر كم زخوانا أغنزيبو أزوع لازي نكفوت زتن مبهالن كمون ملوات فلتتن متحجازن عدل زفتر مخانس تغساتو تخلاب أبركتون تساتفن كلهم نايسرح مشارختي أبتي نزت زقرب زعبتاتن زقبر كتعن كعزز أزخاخيرو أبزن خلتهم حالتات زغسل هاجراو على حرشاوي إكستنشنن تقبارن تقبالنتن بحرستوت حرشاوي مريتال وسخ كبرن حرشاوانينن دحنت وحسنتن مأزا مقبي حرشاوي باي تكنولوجين أقلقلت لاباراتورن كليماوي لوطي مبدهن مبكاتن توسعو صقتاتن عقابه سنهي وتاوي بزحنتن كمون حرشاوي بوليسي قوصرن محدرن أبزبلو شمونته تيماوي زعبتات زتكوري 76 مصنعتا ورقاقتي كقربيو منستر تمرتي كاب ملا هاجر نزموصو حلفتا حدرتا بيت تمرتن هوستيلاتن كاب 10 حسا بدكم حارس سلطنا كايدو اتي بچنفر مكتال حدرتا بيت تمرتن هوستيلاتن استودب سلطنا حدرتا بيت تمرتن هوستيلاتن بقوعن بلوصن زيغان مفراي نزغبرو زلوا صعر زدغفيم ابزين 10 معتا زغصل سلطنا شمونته مصنعتا ورقاقتي كم زغربه او هادي نايت مدب ممهر تخله برهان قبرسلاسي حبيروم وانا دايركتور كفل من محدارم فاينانسن اتو غبرهان نسحاغوس بوغنو اتي سلطنا اب كونتا حدرتا ابيت تمرتن هوستيلاتن عابنت بمقيرو مخان بمتكاس قصالنت كلو تلابيوم وكيل سلطنت بوغنو اقداسنت نايت سلطنا عزوز سلازخونه ببدرجو كدفعلو تلابيوم أبلات بايتو زبعان سبا اب معقاب كبرتاتن موغار هاسيت لمدتاتن زتكورزته كاب 18 كساب 20 حاسه مس نبرتي نوزبا حاجازا كايدوم ابتزاتز تلعلو قدايات اقداسنت معقاب بباهلن كبرتاتن ساعبينات قفاحتي ورايات مخصكواس بقعات منسياتن مسيقار قبو سنة مقبارن ساعبينات مرعات تحت عدمن كشبو قوان نستيتن مخفال قبر منقستي محيال مسرح ممهارن مستمهارن كمون كال زعباتات التقالل نيرون تساتفتا بزهابو ريتو تمساسال ركبات امازنت مقانا بمتكاس شقر صوريس تماي فتحكنا ديالو قداي عدلان منبر زقلقل مريت قلبو كوابو بتحت عدمه زمرحو كاروساتات نحادقاي قالعو سلازلو مكتي خبرلهم ابي حقاز اقلقلوت بانك كوادد زبلن كالئن ريتو تقريبا اما حدار كتما حقاز اتو نصر برختا اب زهابو قال زوطاون مدبات المعات بزي تصادفو حزبي كعوتو سلازي كولو نبرتي اب تتقامنت محبر اقلقلوت عتبات كون تلابيم تمساسال ركب حزبنا عبالات بايتون كاب 23 كساب 26 نحاسه اب ممحدارات كبابي غلاس انچناقن يدامرن ككايدي اب كتماتات كاسلن هانوفرن جرمن اب هلو كنتات هاجرنا زباننا عالمن زتكره حزباو سمينارات تقايدو كابت بوتاز بصحنا حبريتا بملكع صبصب توهايدلو التابت مريم كتقربيا تقلالي قنصل إيرترا أفرانكفورت جرمن أتو كبر أبتخسته
15-16 نحاسة أب كتماتات كاسلن هانوفرن نزنبرو زيغاتات هزباو سمينارات أكايدو እቲ ሰሚናራት ኣብ ህልው ኩነታት ሃገርና ዘባናን ዓለምን ተራንቑሕን ሓያልን ተሳትፎ ኣብ ምድልዳል ሃገራውን ውዳበታት ፕሮጀክት ኣሕዳሪት ቤት ትምህርቲ ኣፋምቦ ከምኡን ኣብ ቆንሰላዊ ኣገልግሎት ዘተኮረ እዩ። ኣቶ ክብራብ ኣብ ዝሃቦ ሰፊሕ መግለፂ ኣብዚ ዓለም ብኩናትን ስእነ ሰላምን ትሕቆነሉ ዘላ እዋን ህዝቢ ኤርትራ ስኒቱ ሓድነቱን ሰላሙን ዓቂቡን ልዕላውነቱ ኣውሒሱን ኣብ ህንፀት ሃገሩ ኣብ ዘተኮረሉ ኣንፈቱ ንምቕያር ንዝካየድ ዘሎ ዘመተታት ብልኡል ንቕሓት ይከታተሎን ይምክቶን ከም ዘሎ ኣብርሂም። ሓላፊ ህዝባውን ከማውን ጉዳያት ኣብ ጀርመን ኣቶ ጣዕመ ሃይለ ብወገኑ ንቑሕን ሓያልን ተሳትፎ ህዝቢ ኣብ ምሕያል ውዳበ ብዝብል ኣርእስቲ ኣብ ዝሃቦ መብርሂ ውዳበ ማለት ሰብ ከም ዝኾነ ብዘይ ተሳትፎ ህዝቢ ዝረጋገጽ ሓያል ውዳበ ድማ ከም ዘየለ ብምንጻር ንቑሕን ሓያልን ተሳትፎ ንምርግጋጽ ብውጥን ይስራሕ ከም ዘሎ ኣነጺሩ ምህናጽ ሃገር ንመንግስቲ ጥራይ ዝምልከት ዘይኮነስ ናይ ነፍሲ ወከፍ ዜጋ ሓላፍነት ከም ዝኾነ ብምግላጽ ህዝቢ ጉዳያቱ ዝፈልጥ ከምኡውን ንዕላምኡ ጸኒዑ ዝሰርሕን ብተግባር ዝንቀሳቐስን እንተኾይኑ እቲ ሃገር ኣብ ሓጺር እዋን ከም ትምዕብልን ክትግስግስን ከም እትኽእል ኣብርሂም። ኣብ መወዳእታት ተሳተፍቲ ሃገራውያን ውዳቤታት ንምሕያልን ኣብ ጉዳይ ሃገር ግብኦም ንምምርካትን ከም ወትር ድልዋት ምዃኖም ኣረጋጊጾም። ኣብ ዞባ ደቡባዊ ቀይሕ ባሕሪ ሓውሲ ከተማታት ጢያን ዕድን ንቕሓት ሕብረተሰብ ኣብ ጥዕናዊ መደባይ ብሓፈሻ ተመሓላለፍቲ ሕማማት ድማ ብፍላይ